والله يا إخواني، أحد الشباب كما تذكر هذه القصة أن شابا مر على مزرعة فأصابه الجوع، فدخل على المزرعة فأكل تفاحة، أكل تفاحة. فلما خرج وذهب إلى البيت أنبه ضميره: آكل تفاحة لا تحل لي، ليه؟ أي حق؟ فخرج يبحث عن صاحب التفاحة، عن صاحب المزرعة، فقالوا ذلك الشيء، فذهب إلى ذلك الشيء. قال: يا شيخ. قال: نعم. قال: طلبتك، سامعني. قال: ليه؟ قال: لقد دخلت مزرعتك وأكلت تفاحة، سامعني. قال: والله ما سامحك. ما فيه شيبان، ترى بعض الشيبان معصبين. قال: والله ما سامحك يا ابن الحلال، تفاحة، سامحني. والله ما سامحك، الله بيني وبينك. يا ابن الحلال يطرده، يجيبه يمين يجيبه شمال، ويطرده لين جاء عند البيت: سامحني. قال: والله ما سامحك. ما في. دخل الشايب البيت، حوم في الليل ويقعد هذا الشاب على عتبة. دخل الشايب البيت ونام. لما أذن الفجر خرج الشايب يبي يصلي، ولقى ذا الشايب الولد عند العتبة: أنت وش فيك؟ قال: طالب سامح. قال: والله ما سامح. تكفى يا رجال، تفاحة، والله ما سامحك. الله ويلحقه لين جاء عند المسجد. قال: خلنا ندخل نصلي. ويدخلون يصلون، يوم يطلعوا من الصلاة ويمسك فرقه: طالبك سامحني، والله ما سامحك إلا بشرط. قال: هات اللي تبي بس سامحني. قال: ما أسامحك إلا أن تتزوج بنتي. قال: الله أكبر، أنت العلم وشو؟ قال: والله ما أسامحك لين تتزوج بنتي، لكن ترى بنتي عمياء وطرمة وصقها ومشلولة. قال: يا ليه رحنا فيها عز الله، وش المصيبة اللي جتنا؟ مشلولة وعمياء وصقها رحنا فيها سبب تفاحة بنص ريال. تكفى يا شيخ؟ قال: ما في، والله ما سامحك لين تاخذ هذه البنت المسكينة، تاخذها سامحتك لوجه الله، ما انت ماخذها، والله بيني وبينك في ذا التفاحة، امحك تفاحة. قال: تدري الله بس تسامحني. قال: اسامحك. قال: توكل على الله. ويعرس الرجال ويدخل عليها. يقول: يوم دخل لها جالسة في الزاوية، يقول: يوم اكشفت، اللي يقول كأنها في القطقمة، يقول: وتقوم وتمشي. قالت: تعال اقعد عندي. قال: والله تمشي وتتكلم؟ تعال. تاخذه وتجلس جنبه. قالت: ترى أبي ما كذب عليك، أنا مشلولة ما أمشي إلى الحرام، وعميا لا أنظر إلى الحرام، وصقها ما أسمع الحرام، وطرمة فعلا ما أتكلم في الحرام. هذه الصفات التي ذكر لك أبي فهي صحيحة، لكن المشكلة ليست هنا. المشكلة ليش أبوي ما اختار إلا أنت؟ ليش أبوي ما اختار إلا أنت؟ ليه؟ قال: روح اسألي. وراحت تسأل. قالت: يبا أنت ليك اخترت هذا الشاب مسكين وحالته يعني فقير، ليش اخترت هذا الشاب؟ قال: يا بنتي، شاب يخاف الله في تفاحة، أنا يخاف الله في بنتي. سبحان الله يا أخوان. هنا الوقر، إذا وقر الخوف من الله في قلبي وقلبك انتهت المشاكل كلها.